أصبح أكبر داعي للسلام ورمز للسلام لغاية يومنا هذا. لما بتسمع كلمة حرب إيه أول حاجة بتيجي في بالك؟ أسلحة؟ معركة؟ جيش؟ بس عمر بيجي في بالك ماركتينج؟ الحقيقة إن الحرب أساسها ماركتينج. الحكاية بترجع ل70 سنة لورا، مع بداية الحرب العالمية الثانية تقريبا، لما هتلر استخدم الدعاية كسلاح أساسي في الحرب، وتشرشل لحق الدرس وعرفه واستخدم نفس السلاح عشان يقلب اللعبة لصف. وينستون تشرشل هو رئيس وزراء بريطانيا اللي انتصر في الحرب العالمية الثانية، والحقيقة ان هو كان من اهم اسباب انتصار في الحرب، والحقيقة ان الماركتينج كان له دور مهم جدا في ده. اللي حصل ان تشرشل عرف يعمل لنفسه براندنج بكل خطواته، من اول دراسة الجمهور المستهدف، عرف احتياجاته وعرف اهم نيد عندهم وهي الاستقرار والسلام وانتهاء الحرب، ودرس المنافسين بتوعه واهمهم طبعا هتلر، وعرف انه اكتر حاجة عنده هو شغفه ورغبته الشديدة في استمرار الحرب، واستغل ده وقلب ده لنفسه بانه اصبح اكبر داعي للسلام ورمز للسلام لغاية يومنا هذا. هو في الاول خد كل الخطوات من دراسة وتحليل، بس تفتكروا عرف يكمل؟ الحقيقة انه عرف يكمل بانه اصبح هو الايكون الاساسية للسلام، وعمل علامة عالمية بنستخدمها كلنا لما نرمز للسلام، وهنلاقيها موجودة في كتير من صوره. وكمان حول كل خطاباته وكلامه ومقالاته لسلوجنز الناس بتستخدمها لغاية يومنا هذا لما يتكلموا عن الحرب. الحقيقة ان هو عمل كل الخطوات، وعرف كمان ان الفيجوالز والكونتنت هم اساس الوصول للناس، وده عمله من خلال الكاريكاتير اللي كان بيوصل بيه للجمهور. كل العوامل دي وغيرها هي ادوات تسويقيه استخدمها تشرشل ووظفها للحرب، واحنا اتعلمناها من بعده، وعرفنا ازاي نخلي من شخص براند، وان هو بنفسه يقدر ينقذ موقف كبير جدا من خلال الماركتينج. بس هيفضل سؤال في النهايه، تفتكروا لو كانت نتيجه الحرب العالميه دي انتهت بشكل مختلف، كانت الحلقه دي هتبقى عن تشرشل ولا كنا هنبقى بنتكلم عن هتلر؟